قصيدة بعنوان المجهول. مساء الخير أيها العميان الذين تملؤون هذا المسرح، أقف أمامكم وأنا أنزف، جالسون أمامي على هيئات جراح متفاوتة الأعمار والأعماق. أضعت الورقة التي كتبت عليها قصيدتي، وسأرتجل لكم الآن قصيدة أخرى، قصيدة مترعة بالألوان والأنوار، عن أسئلة فؤوس تحتطب أعماقي، وأسئلة كؤوس مترعة بأنيني الصادرة من ذواتكم. أنا مجهولكم وأنتم معلومي، عاديتموني لأنكم تجهلونني ولا تريدون التعرف علي. نصبتم لي المشانق في القصائد الأديان الفلسفات والثورات، وفي اللوحات المعلقة على جدران منازلكم، لكنني لم أمت. نعم لم أمت، وها أنا ذا أقف أمامكم وأنزف. أيها العميان الذين تملؤون هذا الماخور الذي تسمونه الحياة، مساء الخير أيها الصم الذين تملؤون هذا المسرح. القصيدة التي كنت سألقيها على مسامعكم اختلسها مني أحدهم ونسبها لنفسه. سأرتجل نصا آخر يحاول مزاحمة الخيبة على إرثها. نص أخبركم فيه ما أخبرني به الصيف الماضي عن خريف يخون أشهره، وشتاء قتل أشهره، وربيع أحرقته أشهره. نص يكوي صمتكم بملح ملتهب، صمتكم وخذلانكم الذي تزعمون أنه تأملات. أتظنون أنفسكم فلاسفة وأنبياء، متصوفة ومصلحين. أيها الصم الذين تملؤون هذا الماخور الذي تسمونه العقل، مساء الخير أيها البكم الذين تملؤون هذا المسرح. لست مدعوا لهذه الأمسية، يائس منكم، حزين وغاضب، ولا أعرف لماذا أنا هنا. لن أقرأ لكم القصيدة التي وعدت الريح بقراءتها في عيد ميلادها. سأرتجل نصا آخر يعيد إليكم صحيح منطوقكم وصحيح مسموعكم ومنظوركم. قصيدة ليست لي بل للفناء، كتبها وأهداها لمحبوبه الوجود، عن عشق اليقين للشك وكراهية الشك لليقين.
قصيدة لا مناص أمامكم من ترديدها، كأنها التراتيل التي تقال في القداديس وحلقات الذكر والحضرات. رددوها معي، رددوها أيها البكم الذين تملؤون هذه المواخير التي تسمونها المدارس والأكاديميات، المتاحف ودور العبادة. لا تقلقوا، لا تخشوا شيئا، لا تقلقوا، لا تخشوا شيئا، سأعتني بكم أكثر من عناية الحياة بفراق الموت من المجرمين القتلة واللصوص والقوادين. ما يؤلمني يفرحكم، وما يفرحكم يعميكم ويخرسكم ويصم أخيلتكم. لست أدري إلى متى سأبقى هنا، لست أدري إلى متى ستبقون هناك وهنا، لكن لا تقلقوا، واصلوا ما كنتم فيه، سأعتني بكم أكثر من عناية الموت بالشعراء. أيها العمي والصم والبكم الذين تملؤون هذا المسرح الأبدي الذي تسمونه الرحيل.